مرحبا شباب، كيف الحال؟ ان شاء الله معكم. اليوم حلقتنا زي ما شايفين راح نلعب هذا اللعب. اوكي، انا بادي فيات بس عشان اجربه ونسيت اصور عنه، يعني جربته ونسيت اصور عنه فلعبت فياته. سوري، فكرت مخفي. المهم، ايش كنا نكسبه؟ الله، هذا السكن حلو صح؟ هتجربه. طيب هاتنا الخطاب. يا شكله فيه لاج. المهم في حلا، وهذا بس عنا جواهر. معي 186 جوهرة. نشغل هذا عشان نقدر ناخذ أسلحة. با هي خذ لك هذا. الله، يا واحد يكرب بعرفش ايش بسوي فياته، بس اي واحد بكرب هيك بشفط شطك. نحط ستارت عشان شو اسمه يطلع لنا البيج. هذا بيج نيكولا. ايوه بيج نيكولا. وهلا بقدر انكي. واخيرا هاتلك هذا. ليش مش جايينه؟ شكله عشان لاج. المهم هون الطيارة بقدرش اركبها، بعرفش ليش. ايش فيه؟ بقدر اركبها. هذه تزيد السرعة 16 كافي صح؟ مين نتحكم فيها من الماوس للأسف. أو بقدر أطلق عليها. بقدر؟ لا. You are dead and dead and dead. well أوف. هلا بنيكولا بنيكولا. هلا، الله عليكم يا نيكولا. شباب أهم شي تحطوا لايك، أهم شي إذا سمحتوا حطوا لايك. خلينا ندعس على هذا عادي. أدعس على أي واحد. يلا اقتلوا يا نيكولا ونيكولا ونيكولا. هاي الثالث إذا ما عرفتوا. هيا خذ لا تقتل نيكولا. استرجع اقتل نيكولا. استرجع اقتل نيكولا. ثاني مرة ما تقتلش نيكولا. المهم زي ما شايفين منقتل وبناخذ مصاري بس، وبنبني الدار. كنت اقتل نيكولا. اصلا بقدرش اقتله. هلا دمي كتير قليل. اوف البيج بعرفش ايش اجانا. هاي اجاكم بيج بوس. ايش فيه؟ يلا طلعت روحي. مش ماله هذا. خلينا نتحكم في الزومبي. في عندي لاكم فشاري. هات نطلع مجال ندخل. يعني معليش بس لازم. يلا ادخلي ادخلي ادخلي. play loading the game. رسم المكانة. الله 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 الله. هنا إذا بدنا نشتري شغلة زيادة. قديش معنا؟ وين المصاري؟ مش عارف، نسيت أرقص لكم رقصة. شوفوا. هوب، هذه رقصة جديدة. لا مش هاي، وينها؟ في رقصة جديدة. ابصر وينها. يلا المهم هات ناخذ الأسد. البوس اسمه بسميه دايما بوس. ايش اسميه اسم ثاني؟ ايش اسميه بوس؟
هات نكتب جيجي. يلا تعال دان. معكم جيجي جايين. نسيت اخذ السيف، استنى. هلا بطلت اللعبة ملقلقة صح؟ هذا 100 كاش عشان كتر بعرفش مين هذا اسمه. شغل المود هذا بنطك يخليك تنط. نجيب لك هذا يا واحد بيكرب عليك، بس اعطيه هيك. ليش ما بقدر اخذ الشخصية هاي؟ ايش فيه؟ يلا مش مهم اصلا. نفتح هذا. هوب هوبا، شو الحركات هذه؟ يلا هلا بنتحكم فيها شوي. نقدر نتحكم. يلا قتلتهم. بقدر اشتري كمان واحد ب1200. ما بدي، كان بعوض 200. ايش خلاك؟ كلوز اوف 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 اوف. ايش تسوي هون؟ ايش؟ مين حكى لك تيجي؟ ايش ما فرصة هون عشان تبيع كل اغراضك اللي هون. بس انا ما بدي. ينفع اوقفه؟ فهمت بالغلط. بقدر اشتري فيات ومشروبات وحركات وبركات. خلينا نحكي في اللغة. وين المحل اصلا؟ هي هناك. هذاك شايفينه صح؟ وكلنا 7 دقايق نصبر ما شاء الله علينا. بلشوا يبيعوه. اسحب تبيعوا الدايموند، ده اهم شي الدايموند تصرفه كله. يا بس اتصرف معاه او يا جيجي. اذا مش مخلينا حالنا على حظنا. هاتلك هذا وهذا اي شي، بس المهم مصروف. هذا خلاص. هذا ايش؟ وين فيش صوت؟ راح علينا. خلاص هذا بيعبي دم اتوقع. هذا بعرف شو يسوي. اهدي معاي بوستات. نمبر 2. لكن جرب. ما بقدر الا تيخلص المشروب. يلا انا شاطر. هاي بديش اموت هلا. معي بوست. ايش في حيوانات ثانية؟ بقدر اختار بطريق. ايوه يلا بده يلعب معي يكتب نيكولا. استنوا وين نيكولا 1911. يلا بده يدخل معايا جيم نتسلى. ليش ما بتموت؟ ايش في صار؟ شكو مش مشغل الفايت مود. واو ايش هذا؟ ايش فيه؟ واو ما بنشربه. هوف ضلوا معاي غريبة. بص انا قصدي جيجي. كل ما واحد بيقتلني انت بتروح. كيف ضليتك؟ غريبة. شكله صار في تحديثات. المهم هات نشرب رقم 2. ما اقدرش. طيب اسمع هذه. بقدر اروح العب ماب ثاني. ايش رايكم؟ نلعب؟ يس نلعب ماب ثاني احلى. لانه زهق. ايش في هون؟ باركور زي عادتنا؟ لا اطلع. وين
باركور كنت اسويه فزت فياته، طلعت روحه وانا اسوي فياته. شباب اسم الماب هيو يلي بده يلعبوا هذا، هي قدامكم اكتبوا والعبوا. وشباب في الحلقة اللي بعد هاي، يعني بعد ما تنزل هاي الحلقة راح اعلمكم كيف تنزلوا لعبة روبلوكس ان شاء الله. بس معايا قديش هاي؟ هذا ب10,000 تشتريها. واو، اهم شي سيف سيف تسييف تسييف. 7 كتير صار يسيب لحاله شكله. لا 7 في كلمة 7 وينها؟ صلى الله أعلم. ننكي هذا مفعش. شباب حطوا الاشتراك وحطوا علامة الجرس عشان يوصلكم كل جديد وتشوفوا الحلقة الجديدة اللي بنزلها. أشياء حلوة. هذه ب20,000 كاش، لو معاي نص ما بعطيك. الفكرة نسيت اللي فوق هدول. اسمع كيف تسيب ناسي في محل التسييب. لا نحط هذا السلاح عشان يقدروا ياخدوهم، مش ياخدوا سلاح خايس او مش منيح يعني. المهم وين بدنا نروح اصلا؟ ايوه هذيك بدنا نجربها نشوف ايش راح يصير. نشتري هاد. يلا واو، ماني حاطط ستوب. اقدر اسوق؟ حطيني ده 7. فكرت بقدر اسوق. شباب يلي بده يلعب اي لعبة معاي بس حطوا لايك واشتراك علامة الجرس ويكتب اسمي زي ما حكيت لكم. ماني موافق وراح يضلوا. الله عليكم يا نيكولا، الله عليك يا نيكولا. ايش خلص؟ طب بس كل هذا كوتات ايش هذا مخيسات، ما جبتلناش الا كل واحد. ايه هاتي نجي هون نشتري هذا بلاي موري. ها ايش يعني موري؟ قراني المهم ايش هذا؟ ابصر بس المهم خلصنا من المدينة. استنى طيب كل من اول بقدر اشوف ايش الزاد اللي عندنا. لا مش هذه. ايش الشي الزاد اللي عندنا؟ ايش الشغلة الزادة؟ تمام هات ندور جوا البيت. ايش الشغلة زادة؟ مش عارف ليش دعستها بس دعستها. شباب هنا نهاية مقطعنا. ان شاء الله عجبتكم اللعبة الحلوة هاي. ان شاء الله اني انزلكم اكتر من حلقة. شباب شوف التفاعل على حلقة 6 مشاهدات. واو. فشو اسمه راح انزلكم نفس اللعبة من نفس هذا، بس مش عارفة كم المشترك. يلا حطوا لايك وحطوا اشتراك. يلا باي. استنوا في حركة باي في المسك. لا هيب هاب. يلا باي باي.